كل ما أطلب من زوجي يجيب لي جوانح بيقول لي بلالك ياهن، ما فيهن شي وبدك تعذبي حالك بأكلة ما بتستاهل. قلت له هالمرة جيب لي جوانح وما عليك، إذا ما عجبوك بوعدك ما بقى أطلبن منك أبدا. والله ما كذب خبر، جاب لي الجوانح، نظفتن على 24، حطيت لهم علبة من تتبيلات قدريس السريعة اسمها جوانح الدجاج، حطيت ملح وزيت زيتون ومعلقة كبيرة دبس فليفلة. قلبت الجوانح بالتتبيلة كتير منيح وعلى البراد نص ساعة. بنص ساعة بس بيكونوا أخدوا الطعم لأنه هي تتبيلة سريعة. بعدين حطيتهم بصينية الفرن، رتبتهم بهذا الشكل، دخلتهم على فرن محمى مسبقا. الصينية بتكون بالرف الأوسط والفرن والع من فوق ومن تحت على 200، تقريبا بياخدوا 40 دقيقة. بعدين بهدي النار وبخليهم لحتى يستووا ويتحمروا على مهلهم، بنكمل الساعة. وبس يطلعوا من الفرن بعمل لهم دهنة. أنا عملت خلطة من السمن البقري مع البقدونس المفروم ودبس الفلافلة. بدي أحكي لكم طلعت طعمتهم بتجنن، وكل مرة رح أطلب جوانح وأكيد رح يجيب لي. وأهم شي لا تنسوا اللايك للفيديو.